كنقالسنا أو قلنكم كينا نمن حزنا ناخم حزنا سلام زخبركم الفتوات بيسبنا القناة كم يتخونوا لمون كم تلمود بستفعل على زعبات اللي مسيكم بالله كرمي قلنا زي القناة نخعبي إذا فيديو معنا وخلتنا بصح لايك شير كومنت بعد ما سبسكرايب بمقبار جمرو تمالي علت 23 سنة ورحادة 15 شمونتي أمة مرات سلسته أولات محور لمعت سألمتي تأثيرهم كأولات اندقفت المحور لمعت سألمتي سوطات أو حاجز أخلي نبدرقي ستقع سلسة أبيتات مالتون لعلي سألمتي تأبيتات في يلوهان تأبيا جاجارن تأبيا مايكمارن 5 كنتال مشلا نبت أبيا في يلوها زبصحو أتوم مبرهاتهم برهانو ويبدما أمناي فيسبوك درقصو مبو بري بزبل انفلطو مالتيو زبهلا أول فصل مسرح محور لمعت سألمتي زركبهم سلسته وجنات أبتي كبابي بزلو ناي فيدرال مكلخالي حيلي تمالي على 23 ورحادة 15 شمونتي أمة مرات كام نقول ساعات خلت جميركم استأثروا التفاليتو إزم ناي محور لمعت تسألمتي سلسته أبالات مالتيو بمكلخال سراويت إثيوبيا يوم تأثيرهم زلو كم زفلت أب كفالات تجري بزول أسرما أب قلاتهم بين كبابي يكير بزبهن نفولتو مالتيو مدوتي تسألمتي زخون بوتا بتعمي بدرقي 5 أو 10 فلتيو ነገር ግን እዞም ካብ ዲያስፖራን ካብ ፈተውትን ዓዲ ማለት እዩ ዝተረኸበ ሓገዝ እኽሊ ሒዞም ዝኸዱ ግን ብምክልኻያ ሰራዊት ሃገር እዮም ተኣሲሮም ዘለዉ ኢሉ እውን እቲ ምክልኻል ሃገር ነቶም ዓዲ ከም ዝኽብል ወሰነ ከም ዝሕለፈ እውን ተፈሊጡ ኣሎ ብሓፈሻ ብወገን ትግራይ ዝመፁ ዘለዉ ብድርቂ ንዝተጠቕዑ ወገናት ዝውዕል ሓገዛት ከይዕደል እውን መምርሒ ከም ዝሃበ እዩ ተፈሊጡ ዘሎ ካብ ትግራይ ዝመፅእ زخون يكون عينة حجز كي يعدل نهزب كي باو أتهزب الخيط أقبل كوريوم أتنك أو مزلو مالتي بقبل دما محور لما تسألمتي 7 حجز كبس حزو خدو أمر رحنا وجنات بحزوز كفتحو ساوي تقريبا ولا كل سوا ونتن سمو أكل بسرعات فتح زأمن وجن دمس زوم وجنات كخون بحفشاون 7 حجز نبهز بنا كي بس حز خلق زلو أكل دما كوخنا نيجبا إلى إذا محبر زيا أو زقربا زي استتعيشت محبرية استتعيشت له علمان استتعيش له علامة دما ما نمسب زفل طيب بدرك نستطع هزوي نمبصحيو سلازي نهزبي كوص حلو أبزن كساعس لزلو ساعات كن كمزي بمكل حال سراوت هاجر أبالاتها يأثر له مالتي بخلي أبالا نسوى أو حجز نزل بتصح كم زجير كاتا أسرته هينكا أتي نايت مقصل تجف زخونيو زلوا مالتي سلازي مكل خال سراويت إثيوبياون أدب خجبر زملكتكم أكلاتون زمل أخت زي سامعهم نزملكت أكل كتم حلالفون بزياقات أمي زاويتنا نقرر مالتيو خير ما تمالي على 23 ورحاد 15 شمونتي مالتيو تساتفتي بهراوي كونفرنس زخنو كاب بوردو زتوصاصو تسبسبتي أكلات مقالة كم زعتو تفليتو مواصلتا بكبابي نستفلالي كفالات حبرتسب نسات زساتفن ككايد نايت أنح وفري بهراوي حد نزخنا بهراوي حزباوي كونفرنس هاب كتمام مقالة نقلت معلتات كايدي تبهاي دلو كم تيز حلفه كم زفلت مالتي أما حراوي ميدياون بالطعمي أنغاغري كوينو زقني زعبا مالتيو بهراوي حدنتنا نتناخر بزبل تيما زته مسرته موجل بزلو مسرت مالتي ببوداون بب ورودن بب طابيون ككم وداو غيروم بزح حساب عاوز سبسبا كساتفن بزح صعيرام يوم مالتيو ነገር ግን እቲ ዝበዝሐ ከባቢታት ትግራይ ግን ነዚ ስብሰባ ዘ5 ተቀበለን 5 ነጸጎን ይፍለጥ እዩ ማለት እዩ አዳራሽ ረጊጾም ሰብ ረጊጾም ከአዳራሽ ወጹ ስብሰባ ረጊጾም ከአዳራሽ ወጹ 5 ነበሩ ዝዝከር እዩ ናይ ሃት መቀጸልታ ድማ ንኽልተ መዓልቲ ዝጸንሕ ማለት እውን ንሎም ማዓንቲ ቀዳምን ንጽባሕ ሰንበትን ዝጸንሕ ናይ ክልተ መዓልቲ ኣኼባ እዩ ኣብ መቐለ ተዘጋጅዩ ዘሎ ማለት እዩ
كابتن لو معنتي قدام جميرو نغلت معلتات السالت مدرخ هزوال كونفرنس نبيرا حدنا تግራይ بزبل سيامي السالت مدرخ كاب كلن طابيات تግራይ يستوكلوا تساتفتي عدومات اغايشن كركولو تحصبيتي تغيرو زلو مالتي كمزي ابز سكرين تريون زلخم زن مكيناون كمزي لنين متاو جمرا تمالي مالتي كابلوم قدام جميرو اب سالت مدرخ هزوال كونفرنس نبيرا حدنا تግራይ تساتفتي دما كركا أنفتو بتشكركرتي تعجوهم يأتو خمزلو يو تفليت أزولو مالتيو سلازي أبزي سبزبازي انت أيو كف بحال انت أيو كفتر بتعمي زقرميو أب عدي أب كبابيتا تقراي أب بورو دقسوس وطلو سباي تسبسبن نيرو لما عنتي إلوون صباح أبز قبر سبسباقن تمالي زاقتها مكاين إن من حيزانيان كيدن أبز سبسباق إن بعال من يمكساتفو زبل نقرما ما قصلته نايز فيديو نسرح زخول مالتي هزاوي يعني حركة دما حوحات ن تفعل أكلات خاصية كم زقربت تجليس الله حوحات نمفرمتي سمع بريتريا مبزعهم كم زي فتصمو يخصص أبتقراي زبالة مصنات عاليتي أصل كبل دما هي تنقله وحسب مع سلام بريتريا زخنا أمريكا حبرة أوروبا حبرة أفريقيا حبرة هاجرات مبزعاتات ما بجبري بزي معل خاصيصا لا أتي سمع كاب زختم دحر 3 عامات ون انت خنا أب كل تجراي بساعتها مصنات عليت يقصل له كبل أتي ود بجليزو أتي ببورد مرز حقاوي أكلات استسرز ودب مالتون بزحلف 10 شعان تمسكرما وزوص مجلسي بمحرسه عالم طالقا بمتاو قصالي عونت أتي كل الدون مبال طالقا كأتو التحساسيو وسيهو دما محرسه عالم حزي سقمت كوسد هنا نصوع طفات تجراي بساعتها قصل أيتفقدلو نسلام زعته خي مبصع أخبر نصحات حلو كالي زحزن فصامه كي تفصمون كبل تسمع مول ابزي قربا وان اب كتما مقلاب زركم عقوي تمزابلتي اب زركم عقوي بزبي تبليعو زموت ناود هل سلاس تبحله ود 4 عامات قلعه ملكت نايت ان غدد زخير زلو سباوي كنتات مخانو تقيسو أتي ودونتي في السامة كم عرب تجراي بزي مجمي مدحنيت مسألة دحنات كبر نسمة زوالو بقاش حد صور سبات مع التوي زقات ممسجل زق على عيوي بتخون على حدار تشحن عسرة خلتنا أمث مرت فرنجي استفر ما سمع معنات بريتوريا تمزابلتينا نابجوزهم كملوسون أتي مجلسي موزحتي دنجاجات أبجبري أي وعلن تمزابلت أي تملوسون زت حاجة كاويتاتون أي تجرفون أتي كنتات إن جدد أيو زمت زرلو هلقيت بسقطة يقصل له كبلون وسيهم سلازي زباويا حرن التجراي حوحات كفتي زحلفة عامتات حجون من عينة لوت يلن قاد أس بتعملنا جدد أيو زخير زلو زولا أتي ودو بمسارة حبريتا حوحات رما أب زحلفة حموش عامتات بسنكت 100 حمام حسرت مكلا خلي أب معسكرات بقى ما إذا شحن أوصار سبا زي حما نجر بقولوا سلام زكاير سرعتها وشالت النتيو كبل أتي تكزلو أتي ودو بتوسخي إتو محسسو حلفنتهم زي فصمون بمخانا وعلى بريتوريا ملء كتكبر حيلتات كابز قبط وكاويتات بقلطفكو سحابون تمزابلتي بسلام كمولا سنيو ساوعيتو قريبو زلو أبقوم بوتخلتشان 10 شعاتن أمت مهرات هاقراوي بورد مرجع إثيوبيا حوحات مقرمتا سقمتات وسيدو أبو 6 شوارح حفشاوي قواي بزي مكادو كم زفرس أفليتو حوحات بوغن حقاونتو بناي بريتوريا سممع مقراص تخص انبر ببورد مرجع كم زي ترغاغص بمغلاص نتي وسانون نصيغو كم زنوره يفلطيو اتي سلفي بتوسخي اتي قرم حجي زنبره اگدان سعيب استسرز فقادون ترغم زي ولو مخان يو زملاخت يبل اب قرب اوان غزياويم بريزيدنت محدار كلل تግራይ ليتنال جنرال تادس ورده بهراوي بورد مرجع ኢትዮጵያ ንሕወሓት አፍልጦሙ ጋዱ ቅቡል አይኮነን ክብሉን ገሊጾም ምንዋሮም ይዝካር مسرد حقاوي أفلطو قبول أيكونن بيروقراسياوي سقمت زي كونس بوليتيكاوي فتح كام زدليون أسميرو لنيرو سلازي حوحات أبزي حجي ساعات نهزبي كبصحلو لني نهزبي أنا إيه نوع البريتوريا أتيو حجون حوحات ياخد وصحلو زلوا كل يوم بريزيدنت حوحات دكتور دورتين تناجرم زلوا مالتي دكتور دبرزيان أبزي أملكيتهم كم ودب زوج أنا يمجلس يون إذا كسيت هذه كنا خاصسينا إذا خسيت هذه تخصصت لنا دما أبقى علىهم سلا زي صنعي زبل يوم حد مبرهي ومزلوا مالتي
مباركس كفرة تحتاتلتنا نايلو معانتي زبلنا يوم مدباتنا زي يميموسل نيرم قدم موصاكم جن زي channel نخعبي زي فيديونا خالفنا بصح لايك شير كومنت بعبيد مع السلامة